السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير. اليوم موضوعنا إن شاء الله عن الأرنبة المصابة بالبرد. يعني مثلا تكون عندك أرنبة فيها عطس أو سعال، تقوم تسوي لها إبرة، تأخذها من عند البيطري وتسويها في الجلد. وإن شاء الله نسوي لكم فيديو الآن عن الطريقة وعن نوعية الإبرة، وانتظرونا إن شاء الله نسويها الآن. بسم الله. يعني الإبرة تسوي 2.5 ملي فقط. الإبرة تكون مثلا 2 ملي، تسوي نص ملي كل يوم لمدة يومين، ولمدة 4 أيام. نص ملي كل يوم تحت الجلد. بسم الله.